السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم إن شاء الله سوف أشارك معكم بالنسبة لي أفضل طريقة لإضافة المؤثرات الصوتية لأي موشن جرافيكس أو أي عمل على برنامج الأفتر إيفكت. إذن لنبدأ، وسوف أعطيكم مثال بهذا المشروع الأخير الذي عملت عليه هنا. يستعرض هذا العرض ملخصا لمؤشرات أداء قطاع الاتصالات خلال الربع الثالث من عام 2019 الذي تقوم هيئة تنظيم الاتصالات بنشرها على الموقع. يستعرض هذا العرض. إذن كما ترون هنا، هذا هو الفيديو الموشن جرافيكس الذي أريد أن أضيف إليه مؤثرات صوتية، ولكن في الماضي كانت يجب عليك أن تقوم بتحميل المؤثرات الصوتية ومن ثم يعني البحث على أفضل صوت، ومن ثم تضغط هنا مرتين وتحاول أنك تضيفه إلى آخره. ولكن باستخدام هذا البلجن أصبحت أتمكن مباشرة بإضافة الأصوات، وكانت هذه النتيجة بعد إضافة الأصوات أو المؤثرات الصوتية. يستعرض هذا العرض ملخصا لمؤشرات أداء قطاع الاتصالات خلال الربع الثالث من عام 2019 الذي تقوم هيئة تنظيم الاتصالات بنشرها على الموقع. يستعرض هذا العرض وبإضافة الموسيقى. يستعرض هذا العرض ملخصا لمؤشرات أداء قطاع الاتصالات خلال الربع الثالث من عام 2000. وكيف قمت بهذا؟ وهو كالتالي: لديك في AEG Pack Manager أضافوا ساوند إيفكت. هنالك ساوند إيفكت مجانية بالتأكيد، وهنالك الساوند إيفكت برو. بما أني أحد العملاء معهم يمكن استخدام البرو لأني يوتيوبر. كما ترون لديك كم هائل من المؤثرات الصوتية، والاستخدام بسيط جدا. لنقل مثلا أردت أن أضيف سووش لهذه الأنيميشن. هنا سوف أذهب هنا، أختار ووشز، يمكنك سماع الوش، تضغط مرتين، تحصلت على الوش. يستعرض هذا العرض ملخص وقم بوضع أفضل تايمن هكذا. يستعرض هذا العرض ملخص. وقمنا بإضافة مؤثرات صوتية يعني. ويمكنك أيضا التحكم في الصوت الذي يضعه الرندر. فقاعات بوبس التي يستخدمها الكثير في إضافة الأيقونات، استخدمتها أنا هنا في هذه الإيفكت. هنا أضفت هذه، ولكني قمت بتغيير التايمين وضغط على الساوند إيفكت، ومن ثم تايمين تايم سكراتش إلى 200. هنا إلى 200%، وتصبح لدينا هكذا. يستعرض هذا العرض سوف أجعلها تمشي لوحدها. يستعرض هذا العرض يستعرض هذا العرض. يمكنك الضغط مرتين، يعني دبل ال على الحرف ال مرتين، وسوف ترى الويف فورم الذي يمكنك إضافته إلى المكان المناسب. يستعرض هذا العرض. يستعرض هذا العرض ملخصا لمؤشرات أداء. بالنسبة لي أفضل طريقة هي هذه، يعني أنا الآن أستخدمها في كل المشاريع، لأن بكل بساطة فقط تضغط مرتين ولك الساوند إيفكت إلى آخره. ولكن أتفهم أن البعض لا يريد أن يقوم بتحميل بلجن إلى آخره، وربما لا يريد اشتراء البرو إلى آخره. هنالك موقع أضاف اسمه داريما أوديو أضاف، وكانت هنالك بارتنرشيب مع AEG Pack Manager وداريما أوديو لكي يقومون بإعطاء هذه الباقة. وهذا هو الموقع الخاص بهم إذا أردت تحميل الSFX Library مجانا، يعني إذا أردت التحصل عليها مجانا. هنالك Free Library وهنالك Free Library أخرى. هذه أفضل الأصوات التي وجدتها مجانية ويمكنك استخدامها وبجودة عالية، يعني الصوت خرافي. معظم الأصوات هذه مستخدمة أيضا في الباقة المدفوعة لأي AEG Pack Manager، يمكنكم التحصل عليها مجانا. ولكن الاستخدام راح يكون بالطريقة التقليدية، يعني راح تحمل إلى المشروع الأوديو إيفكت إلى آخره، وراح تكون فيها بعض المشقة إلى آخره، وراح تكون فيها يعني عمل إضافي إلى آخره. ليست يعني بهذه الطريقة فقط تقوم بإضافة أي ساوند إيفكت. كما ترون هنا أضفت أيضا ساوند إيفكت خاص بالانفايرمنت واللي يعطينا هذا الصوت. يستعرض هذا العرض ملخصا لمؤشرات أداء قطاع الاتصالات خلال الربع. يعني صراحة شيء خرافي. لنرى مشهد آخر ربما أيضا.
وبعض الأمثلة على كيف يمكنك استخدام هذا السكريبت أو هذا البلugin أو المؤثرات الصوتية الموجودة في الموقع هنا مجانا، واللي هو هذا هو الموقع. إذا نسيت فقط أن أضعه Daruma Audio SFX. تضغط على SFX Library يمكنك تحميله مجانا، وأيضا لديهم كورس، ولكن الكورس أعتقد أنه مدفوع. إذا هذا مثال آخر لنرى. أما بالنسبة للخدمات الدولية عدد الدقائق الصادرة من الهاتف يعني كل المؤثرات اللي تبحث عليها. إذا أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد أفادكم. هو فيديو بسيط وخفيف، أردت فقط أن أشارك معكم لأني تلقيت هذه الأسئلة حول كيف تقوم بإضافة مؤثرات صوتية، فأردت أن أشارك معكم كيف أقوم بإضافة مؤثرات صوتية إلى الفيديوهات الخاصة بي. كما قلت، إذا أردتم التحصل على المؤثرات الصوتية مجانا يمكنكم تحميلها من موقع داروما أوديو، ولكن هذه البارتنرشيب مع البلاجين تعطيكم ميزة كبيرة، واللي هي أنك تسمع وتضيف الأوديو بضغطة زر واحدة. إذا لا تنسوا تفقد الروابط في الشرح أسفل الفيديو. إذا عجبك الفيديو لا تنسى الضغط على زر لايك والاشتراك للمزيد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.